السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول سؤال عندنا النهاردة بيقول لي كام عام منذ 1 محرم سنة 10 قبل الهجرة إلى 1 محرم 20 بعد الهجرة يا جماعة. من 1 محرم يا جماعة ده لحد 1 محرم 1 محرم سنة الهجرة نفسها يبقى كام سنة؟ خد تقولوا كده مثلا 10 سنين. 10 تمام كده؟ طيب من 1 محرم سنة الهجرة إلى 20 يا جماعة دي قد إيه؟ كام سنة دي؟ دي 19 سنة بس 19. طيب ليه؟ إن لسه السنة الأخيرة اللي هي 1 محرم لسه هتبدأ سنة 20 لسه ما بدأت. تمام كده؟ تجمع 10 زائد 19 يدينا كام؟ 29. السؤال التالي قارن بين قياس زاوية ألف باء ألف جيم باء ألف جيم يا جماعة زي كلها وزاوية 40 زاوية يا جماعة 40. طبعا هنا هختار مرة واحدة مباشرة المعطيات غير كافية يا جماعة غير كافية. ليه يا شباب؟ ده بدي 90 ودي كام ودي كام؟ ممكن 40 و50 ممكن 20 و70 ممكن واحد وهنا 89 الله أعلم. فأرقام كتيرة. هنا أقول له بنظر كافية. أوجد قيمة 5 أس 7 زائد 5 أس 7 على 5 أس 7 يا جماعة. هنا أقسم كله على 5 أس 7 نفس الحاجة كده أقول له أقسم كله على 5 أس 7 يا جماعة دي إيه؟ 1 زائد 1 على 1 يعني يساوي 2. دي الطريقة التانية ممكن تقول له كده هتساوي 5 أس 7 خدتها مشترك اتبقى لك من دي 1 زائد 1 وتحت 5 أس 7 يا جماعة راحت مع بعضها يتبقى برضه 2. الحل عندك بكام؟ يساوي 2. السؤال الثالث أوجد قياس زاوية ألف د باء يا جماعة دي ألف د باء زاوية دي كده راحت دي زاوية خارجة عن المثلث بتساوي زاويتين بعدتين دي 20 زائد 90 يا جماعة بتساوي كام؟ 110. 5 أعداد متتالية مجموع أول عددين 27. ما هو العدد الرابع يا جماعة؟ هنا هنجرب ونحلها برضه كده يعني بدون تجريب. أول عددين 27 كام زائد كام 27 أصلا ورا بعض؟ هتلاقي 13 زائد 14 مش غير كده. رقم متتالي صح كده؟ يبقى ده يا جماعة الأول اتنين أهم من 13 ثم 14 ثم 15 16 17 5 أعداد أهم. ودي العدد الكام؟ الرابع 1 2 3 4 يبقى 16 يا جماعة أختار 16. أول المتوسط سؤال ده بيجي كتير جدا. المتوسط بعمل إيه؟ بجمع القيم كلها وأقسم على عددها يا جماعة. يقسم كله هنا 10 زائد 5 15 15 وهنا كمان 3 18 1 19. هنقسم 19 على كام كله؟ عددهم 4. طبعا دي أقرب حاجة لها 4. بقى معانا كام يا جماعة؟ بقى 3. نحط فاصلة 30. 30 على 4 فيها كام؟ فيها السبعة وباقي معانا 2. أقرب دي يا جماعة تبقى كام؟ 5. أقرب حاجة ليها 5. 4 7 من 10. إذا كان س أكبر من صفر صار أقل من صفر يا جماعة هل قال لي هنا س عدد طبيعي ولا عدد صحيح الكلام ده؟ لا. طيب نشوف كده مع بعض. بقول لي أقارن بين س الصاد وس في صاد يا جماعة. طب في جميع الأحوال ركز كده معايا في جميع الأحوال يا جماعة س ناقص صاد. طبعا س موجب وصاد إيه؟ سالب. هيبقى س عدد ناقص يا جماعة العدد اللي بعده هو الصاد. تمام كده؟ سالب سالب إيه؟ كان موجب يبقى كله في الآخر يطلع عدد إيه؟ موجب في كل الأحوال. طب هنا س موجب وصاد سالب يطلع في الآخر سالب في جميع الأحوال. الموجب في سالب بسالب. فأي موجب يا جماعة أيا كان بقى كاسر أو كده أكبر من أي سالب. لكن حاجة تانية غير كده بتقول لا غير كافي. لكن هنا واضحة جدا إن هنا أي قيمة موجب أكبر من أي قيمة إيه؟ سالب. في شكل المجاور المربعات متطابقة أوجد قيمة زاوية س. س دي يا شباب طبعا يعني مش طابقة أطلع كلها قد بعضها. الضلع ده زي ده زي ده زي ده زي ده كله قد بعضه صح كده؟ يعني المثلث ده مطابق الأضلاع دي 60 ودي 60 يهمني بس دي 60 يا جماعة دي. ودي زاوية قايمة ودي قايمة. طب مجموع الزاوية كلها هتساوي كام يا جماعة؟ الجماعة على نقطة 360. يعني هتقولوا هنا السين زائد 99 180 زائد كمان 60 دي بتساوي كام؟ 360. واضح كده؟ طيب مطرح 180 من الطرفين يعني س زائد 60 بتساوي 180. اطرح 60 من الطرفين يا جماعة س هتساوي 120. 120 الحل. مربع مرسوم داخل دايرة قطرها 2 جذر 2 يا جماعة تمس أضلاعه. قارن بين بسرعة أروح راسم الدايرة كده يا جماعة هو رسمة سريعة كده. مربع مرسوم داخل الدايرة أهو. هذا مربع داخل الدايرة اعتبره صح. ماشي.
قطرها يا جماعة 2 جذر 2. القطر فين القطر؟ اعتبر ده قطر عادي وده اعتبره قطر برضه. هو نفس قطر مين؟ المربع. ده 2 جذر 2. 2 جذر 2 يا جماعة. إذا الضلع ده ب2 وده ب2. هو عايز مني إيه؟ نحط المربع. 2 ضرب 4 يعني بيساوي 8. طب 10 جذر 2 يا جماعة. طبعا 10 جذر أكبر من أي من محيط المربع. اختار بقى. قارن بين القيمة الأولى 17 أس 2 س على 67 والثانية 17 أس س على 2 يا جماعة. هنا بدون تردد البيانات غير كافية. س بكام؟ س ممكن تبقى رقم صحيح، تكون عدد نسبي كسر، الله أعلم. النحس أطرح دي هيدينا 17 أس 2 س ناقصين ب س. هنا س وتاني 17 أس س. طب س بكام يا جماعة؟ س على 2 معلش دي س على 2. طب س بكام؟ ممكن تبقى س بنص، ربع، خمس، 3، 9، الله أعلم. هنا اختار د. من عام 2018 الإنتاج يحصل له يا جماعة. 2018 بيحصل إيه إنتاج؟ مش لاحظ كده فيه نزول أهو، نزول متناقص. ما متوسط آخر 3 سنوات؟ آخر 3 سنوات يا جماعة اللي هم دول 2024. تمام كده. اجمع كله واقسم على عددهم. 50 زائد 40 زائد 30 يعني 120 يا جماعة. 120 على 30 على 3 فيها كام؟ فيها 40. مستطيل طوله 5 وتلت وعرضه 2 وربع. أوجد مساحته يا جماعة. احسب المساحة. المساحة بتساوي إيه؟ بتساوي الطول في العرض، يعني هتساوي 5 وتلت ضرب 2 وربع. أحسن طريقة يا جماعة الحساب، ارفع الكسر، اضرب في 5 في 3 واجمع اللي فوق. طبعا المقام زي ما يتغيرش زي ما هو يا جماعة، المقام ما يتغير. على 15 واحد 16. طب هنا 2 في 4 ب8 وواحد 9. هختصر بس 16 على 4 فيها 4. 9 على 3 فيها كام؟ فيها 3 يدينا 12. أوجد الفرق بين مساحة المثلثين يا جماعة. هات مساحة ده ومساحة ده. المساحة بتساوي إيه؟ بتساوي نص قاعدة الارتفاع الأول مثلا أهو، نص في 7 في 3. طرح التاني نص في 7 برضه في 2. تمام كده. خد نص 7 مشترك، نص في 7 مشترك يا جماعة، يبقى لك إيه؟ 3 ناقص 2 1. يعني نص في 7 بيساوي كام؟ 3 ونص. ده الفرق. جبت مساحة المثلثين وطرحتهم من بعض. السؤال ده جه كتير قبل كده يا شباب وسهل جدا. طبعا اقسم دي كلها على كام؟ تلاحظ عندك كده واكتبها مرة تانية، اقول له 6 6 6 على 5 5 5. اللي خلاها بقسمة مش مشكلة. ده ارفع بس يا جماعة، خليها 44 زي ما هي. 4 4 4 على 5 5 5. تمام كده. ايه اللي بالقسمة ضرب؟ تبقى كام؟ 3 فوق 3 تحت 4. اختصر 4 مع 4 شباب زي كده اهو. طيب تلاقي دي قسمة لسه قسمة، يبقى عندك الباقي كام؟ 3 ستات على 3 خمسات. قسمة خلاها ضرب. مين بقى لك هنا؟ ده كان بسط، يبقى مقام 3 تلاتات يا جماعة. 3 تلاتات. ده مقام يصبح بسط فوق يبقى ب5 خمسات. اختصر كده مع بعضه، خمسات مع ايه؟ مع خمسات. ده ضعف ده يا شباب، هيساوي 2 في الآخر. ده ضعف ده يساوي 2. طبعا دي طرق كتيرة جدا، نحل بالأسهل لك انت. قارن بين خمس وخمس تربيع يا شباب. طب الخمس ما خلاص معروف. اما التانية كام؟ خمس تربيع كام؟ 1 على 25 مربع على مربع على بسط ومقام. البسط ده البسط اللي مقامه صغير هو الكبير، يبقى ده الكبير يا جماعة. اختار ألف. أوجد الحد التالي في المتطابع يا شباب. دي 2 بقى 3 زودنا هنا 1، هنا زودنا 2 زودنا 3 زودنا 4، يبقى زود بعدها كام؟ 5 ادينا 17. القيمة الأولى يا جماعة نص مساحة المثلث المظلل. طيب نجيب ده ازاي يا جماعة المثلث ده؟ طبعا المثلث ده يا جماعة مشترك مع المربع في الايه؟ في القاعدة. تمام كده. والرأس عند الضلع المقابل، إذا يساوي نص مساحة مين؟ المربع. المربع كله 3 في 3 ب9، نصها 4 ونص. أو أدي نص مساحة المثلث يا جماعة دوت. نص ال4 ونص كام؟ ال4 نصها 2 ويبقى 2 وكام يا جماعة؟ 25 وربع.
طب التاني نفس الفكرة بالظبط، ده مستطيل يا شباب، المثلث بيساوي نص مساحة المستطيل، ليه مشترك معاه في القاعدة والرأس على الضلع المقابل. تمام. 3 في 2 ب6، يبقى ده 3 بس، 3 يا شباب. طب مساحته بتساوي كام؟ 3 يا جماعة، الفرق بينهم كام؟ 3 ولا 2 وربع؟ ب3 ولا 2 وربع؟ يبقى تاني أختار بقى. يسير قطار 1 كيلومتر في دقيقة و20 ثانية، كم يسير في الساعة؟ خلي بالك هنا لازم أحول كله إلى ثواني، أقل واحدة عندي، أقل واحدة. هو يمشي يا جماعة، يمشي 1 كيلومتر في قد إيه؟ دقيقة يعني 60 ثانية، وكمان 20 يبقى 80 ثانية يا جماعة. طيب هيمشي قد إيه؟ اعتبرها س في ساعتين، في ساعة، الساعة كام ثانية يا شباب؟ الساعة الواحدة 60 دقيقة، لما أحول 60 إلى دقيقة إلى ثواني، أضرب برضه كام في 60 كمان، هيديني 36 وأحط إيه؟ صفرين. طيب أجيب السين أضرب إيه؟ ضرب التابع دول يا شباب، أقسم على 80 هو 3600. طبعا صفرين راح مع الصفرين، معلش صفر راح مع صفر، بس هنا بقى صفر تاني، هنا بقينا صفر تاني يا شباب. 36 على 8 أقرب حاجة ليها الأربعة، 4 في 32. طب باقي كام؟ باقي 4 هنا مع صفر لسه ما واحدة، 40 يا شباب، 40 على 8 فيها 5، يبقى الحل عندك ب 45 إيه؟ كيلو متر. إذا كان 50% من س يساوي 20% من ص، أوجد النسبة بين س إلى ص. السؤال ده جه قبل كده في الحلقة الثانية يا جماعة، قبل كده سابقة، كان بيقول لي أوجد النسبة بين س إلى ص فقط، جاب لي الحل في شكل كسر، في شكل إيه؟ كسر. هنا طالبها مني كنسبة مئوية، نفس الفكرة بالظبط. طب قال لي خلي بالك معايا كده، 50% من س يعني إيه؟ يعني 50% أو على 100، يعني على 100 ضرب إيه يا جماعة س هتساوي 20 على 100 ضرب ص، 100 تروح مع 100. فاهم كده؟ قال لي س إلى ص، هي س إلى ص يا جماعة أعمل إيه؟ هتساوي 20 على كام؟ على 50، س على ص، ترجع إيدك بالحاجة التانية، ما ترجعش إيدك فاضية. س على ص هتساوي 20 على 50، طير الصفر مع صفر، أو خليها زي ما هي، طرش ليه؟ طير ليه؟ خليها زي ما هي صفر، عشان عايز أخليها 100 أضرب في 2 فوق وتحت، هتساوي 40 على كام؟ 40 على 100 بس. السؤال اللي قبل كده كان عايز منك بس النسبة دي 2 على 5 فقط. نفس الفكرة يا جماعة. إذا كان 2 ص ناقص س ضرب 2 س ناقص ص بتساوي م، أول قيمة يا جماعة س ناقص 2 ص في 3 ص ناقص 6 س. أحاول ألاحظ كده يا شباب، لاحظ إيه الفرق بين دي ودي؟ اللي حصل عندك إيه؟ هنا 2 ص وهنا 2 ص، هنا س وهنا س، بس في إشارة، فرق إشارة بس سالب، كأني ضربت ده في سالب يا جماعة، كده ضربت ده في سالب، ضربت ده في سالب 1. طب وهنا إيه اللي حصل؟ ص بقى 3 ص، بس في إشارة سالب برضه يا جماعة، و2 س بقت كام؟ 6، ضربتها برضه في إشارة سالب، سالب 3، يبقى كده ضربت هنا في سالب كام؟ في سالب 3. تمام كده؟ اضرب ده كله هنا، نفس اللي في اليمين نفسه في اليسار، سالب في سالب بكام؟ بموجب، 1 في 3 ب3، يبقى 3 ايه يا جماعة؟ م يساوي 3 م. الحل اللي عملته في اليمين عملته في اليسار بس. القيمة الأولى يا شباب، سؤال مقارنة المسافة من المنزل إلى البقالة. تلاحظ المسافة دي زي دي، المنزل يا شباب هو إلى البقالة، مسافة من المسجد إلى الحديقة يا شباب، المسجد إلى الحديقة. تلاحظ كده مش المسافة دي نفسها دي، احسبها من طرفين كده هتلاقي دي تساوي نفسها دي. واحدة يا جماعة بهيجي الحل عندي من زاوية تانية. شكل المجال مستطيل داخل دايرة. طيب أوجد محيط الدايرة يا شباب، أوجد محيط الدائرة. طيب عشان المحيط بيساوي إيه؟ المحيط يساوي القطر ضربته. طب فين القطر عندك؟ ده قطر، متفصغرش يا شباب، دي زاوية قايمة طبعا. كده المستطيل 3 4 يبقى ده كام؟ 5. القطر المحيط بيساوي إيه؟ القطر اللي هو 5 في طرف، يبقى الحل 5 طرف. إذا كان عدد الطلاب 180 طالب، كم عدد طلاب الكلية؟ السؤال ده جه في الحلقة السابقة يا شباب، ولكن كان فرق إيه؟ كان هنا قيم أرقام، لكن دي حاليا دي درجات، دي كده درجات، فرق اختلف شيء بسيط جدا. فبنعمل إيه يا جماعة؟ نحاول الأول نجمع ده كله ونشوف الكلية دي كام بالنسبة للدرجات، وبعدين أحولها إلى إيه؟ إلى عدد كقيمة. تمام كده؟ 70 و70 أدي 140 يا جماعة، نجمع كله
140. عندك 30 و60 أدا كده 90. 90 وكمان 50 يا شباب، 140 تانية 140، وفي 8 منها 10 يعني 150. 150 يا جماعة و140 ب 290. اطرحها من 360 يجي لك ايه؟ الدرجة الكلية دي الدرجة للزاوية، قياس الزاوية. تمام كده؟ ده الصفر زي ما هو 16 ناقص 6 ناقص 9 بيدينا ايه يا جماعة؟ 7. يبقى 70. يبقى ده ايه؟ 70 درجة. طب قيمتها كام كقيمة يا شباب؟ نعمل ايه؟ يلا ال70 درجة من كله كام؟ من 360 هتساوي كام قيمة أو عدد بالنسبة ل180 يا جماعة؟ اختصر بسهولة جدا أهو، اختصر. اقسم مثلا على 180 وعلى 180 فادي 2. تقسيم بيساوي 70 على 2 يعني 35. إذا كان مربعات متطابقة مساحة المربع الواحد 16. يعني يا جماعة الضلع بكام؟ الضلع ب4. الضلع في نفسه 16 أهو. تمام كده؟ طب عندك هنا في فكرة بس بسيطة جدا، عايز أعمل إيه يا شباب؟ خلي بالك المربع ده متطابق مع ده كله مطابق صح؟ فجاي هنا 12 ونص ده يا جماعة أظبطها إزاي؟ خلي كده بس، خلي كده أهو. وده خلاص مش موجود عشان أشتغل صح. وده كده ما تلخبطش نفسك وده مش موجود. طب إيه هو المحيط يا شباب؟ الأضلاع اللي بره كلها. قلنا الواحد بس 4. عد اللي بره كام كلهم، عد معايا ده 1 2 3 4 5. إذا عد معانا 5 يا جماعة عند لا 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. أنا نسيت واحد يا جماعة، هو كله 16. عد تاني 1 2 3 4 5 6 و6. هو ده اللي نسيته يا جماعة، ده نسيته. يبقى كله 16 ضرب 4 يدينا 64 يا شباب. الحل صح. عد تاني لغاية مش مشكلة. القيمة الأولى يا جماعة سالب 1 على 12 ناقص 1 على 6، والقيمة التانية 1 على 6 ناقص 1 على 12. طيب أوحد المقامات كده وأشوف. عشان أحل 12 برضه اضرب فوق وتحت في 2 بقت 2 على 12. أو سالب 1 ناقص 2 يدينا سالب 3 على 12 يا جماعة. مختصر يعني سالب ربع. الأول والآخر هو سالب يعني. طب واحد كده المقامات هنا أصبحت دي 12 وده 2 يعني. أضرب في 2 فوق وتحت. 2 ناقص 1 1 على 12. طبعا ده موجب وده سالب يا جماعة. أي موجب أقدر أي سالب أختار بقى. أوجد قيمة س. السؤال اتكرر كتير وسؤال جماعة إن شاء الله سهل بسيط جدا. بنعمل إيه؟ بكمل بس يا جماعة كده على اتجاه الضلع الوازي لنفس ما هو. دي 105 يا جماعة جبتها إزاي؟ دي تكمل دي أقول له 180 ناقص 135 بيديني 5 وإيه؟ و40. دي 45 يا جماعة. طيب هنا برضه 125 اللي فوق دي 125. يبقى اللي تحت دي برضه جاية 125 برضه. دي 125 أعرف أجيب دي منها بكام؟ أيوة دي هتساوي كده 55. أطرحها 180 فتجمع كده عندك 55 زائد قلنا هنا 45 يدينا 100. من 180 يدينا كام؟ بس بكام؟ طبعا دي بتساوي بالتقابل الرأس ودي 80 يا جماعة. 80. نون وميم عددان أكبر من الصفر موجبين يعني يا شباب. قارن بين ميم زائد نون ولا ميم في نون. طبعا ما تسرعش في تقول لي الضرب أكبر. لو قال لي أعداد طبيعية أو صحيحة أقول لك الضرب أكبر من الجمع، لكن ما تضمنش أبدا خالص. ممكن مثلا العدد ده ممكن إيه مثلا ميم ونون 1 مثلا و2. قول مثلا 1 و2 يبقى 1 زائد 2 ب3. طب 1 ضرب 2 يا جماعة ب2. إذا الجمع أكبر في الحالة دي صح؟ طب لو هو مثلا 2 و3 يا شباب 2 و3 يبقى الضرب الجمع 2 زائد 3 ب5. طب و2 ضرب 3 ب6. اختلفت اهي صح؟ اختلفت. بسرعة اجري على ايه؟ تبالغ الكافي. اختار ده. إذا كان 6 أطباء بيطريون يتابعون 3000 بقرة، إذا غاب أحد الأطباء فكم بقرة يتابع الطبيب؟ بسيطة جدا. 3000 بقرة دول أقسمهم على إيه يا شباب؟ على 5 أطباء. هم الواحد راح و5 اللي باقيين. 30 على 5 فيها 6 وحط كمان الصفرين يبقى 600. كل طبيب يتابع 600 بقرة. أهم حاجة دايرة يا جماعة. طبعا المحيط بيساوي القطر ضرب طه. طب فين القطر يا جماعة؟ ده قطر أهو. ده كده 3 أهو. ده قطر. إذا ده كمان قطر يا جماعة 3 أهو. يبقى القطر 3 ضرب ده 3 طه يا جماعة 3
معلش بقى. إذا أجاب طالب على 30 سؤال من الاختبار وهي تمثل 60%، كم عدد الأسئلة التي لم يجيبها الطالب يا جماعة؟ قال لك أنا خلي بالك 60% دول بيمثلوا 30 سؤال. طب اللي باقي كام؟ اللي باقي 40% يمثلوا كام سؤال؟ س. ضرب التبادل يا جماعة، س هتساوي يلا 4 في 30 على كام؟ على 60. صفر مع صفر، 4 في 3 بكام يا جماعة؟ 12. حط صفر، 120 على 6 بيدينا 20 سؤال. يبقى باقي لي كده 20 سؤال يا جماعة. طب في علامة في المية راح مع بعضها، راحت دي مع دي، باقي عندي 20 سؤال. إذا كان ألف وباء وجيم أعداد طبيعية، تمام كده السؤال ده كده واضح جدا أهو. ألف تكعيب ناقص ثانية بتساوي صفر، يبقى ألف هتساوي كام يا جماعة؟ ما حد أجيب ألف، تروح الطرف التاني بإشارة مخالفة، يبقى الألف تكعيب بتساوي 8. ألف تكعيب بتساوي 8 يا جماعة. أجيب الجذر التكعيبي للطرفين، يبقى ألف بتساوي 2. طيب باء تربيع ناقص 4 بتساوي صفر، وده الطرف التاني، يعني الباء تربيع بتساوي 4. باء بس بتساوي كام؟ بتساوي 2 موجب، ما اخدش السالب يا جماعة، ما اخدش موجب وسالب، 2 موجب بس، يبقى دي ب2 يا جماعة، ودي كده ب2 برضه. تمام. لسه نجيب الجيم. جيم ناقص بتساوي صفر، والطرف التاني جيم بتساوي كام؟ 8. قال لي ألف زائد باء زائد جيم، يبقى 2 زائد 2 زائد 8 يا جماعة، ده بيساوي 12. ما عدد الطلاب الحاصلين على أقل من 8 درجات؟ بيجي سؤال ده أكتر من مرة، يقول لك إيه مثلا 8 درجات فأقل، باخد 8 معايا. هنا قال لي أقل من 8 بس، ما آخدش 8 يا جماعة، اللي قبل 8 فقط. أجمع 4 عدد، وعدد العدد لو 4 و2 6 و1 إيه 7. أو كما يقول يا جماعة س التانية صاد. طيب س بكام وصاد بكام؟ الله أعلم. ممكن يبقى رسمة كده تيجي بشكل مختلف، صاد أكبر صاد أقل، محدش عارف يا جماعة، محدش يقول لي بالنظر. لا، ممكن دي تكون بالشكل ده، تيجي لك بالشكل ده كده عادي. الله أعلم. ما تاخدش الحاجة بالرسم بالمنظر أبدا. طالما مفيش عندك أرقام أقول له البيانات غير كافية، اختار ده. 4 علام بتساوي 5 س يا شباب. طب هل س ده هو علام عدد طبيعي؟ هل هو عدد صحيح؟ هل كسر؟ الله أعلم، ما أعرفش، يبقى هختار ده برضه. هنا أختار ده. لكن لو كان مثلا 4 علام و5 لام معروف، يبقى الأولى أكبر في الحالة دي. لكن هنا يا شباب لا، هنا غير كافية. أي حاجة والصفر بإيه؟ بواحد. أي حاجة والصفر بواحد، أو سن ناقصين بصفر، اختار واحد. ما عدد الأسر التي لديها 3 أطفال فأقل؟ فين 3 أطفال؟ 3 أطفال يا جماعة، عدد أطفالهم 3، عدد دي فأقل، أختار عدد دي معايا. طب ما قال لي دي معانا، مش قال لي أقل منها بس، قال لي 3 فأقل، اخترت 3، يبقى 6 عندك يا جماعة، 6 زائد 10 16، 16 زائد 8 24، 24 زائد 4 يبقى 8 وإيه؟ و20، اختار 28. علي اشترى 3 أفراد ومضرب 18.5. إذا كان المضرب 6.5 يا جماعة، 6.5 من 18.5، الباقي 12، و12 بس، 12 مش ونص، خلاص 12. أقسمها على كام كرة؟ على 3، يبقى الكرة الواحدة ب4. أقول لي كام سعر الكرة الواحدة يا جماعة؟ 4. خمس 25 يعني اقسم 25 على 5 يدينا 5. طب سدس 30 يا جماعة، اقسم على 6، 30 على 6 فعلى 5 برضه، يبقى ج متساوية تاني. 3 أس باء أس 2 يا جماعة، كل أس 3 طبعا مربع التكعب، قصدي معلش الكل، يعني التكعب ده بينزل على 3 وعلى الباء مع بعض نفس الوقت. 3 أس 3 بكام؟ 27 صح؟ 3 أس 3. باء تربيع أضرب الأس في الأس يا جماعة، باء أس 2 في 3 بكام؟ ب6. اختار 27 باء أس 6. قوة القوة ضرب الأسس في بعضها. قارن بين يا جماعة 3 على 8 جذر ال 64 وجذر ال 10. طبعا دي جذر 64 ب 8 مع 2 راح مع بعض، يعني هتساوي 3. طب جذر ال 10 بكام؟ الجذر 9 ب 3 يا جماعة، لكن دي جذر 10 أكبر من 3، يبقى أكيد 3 وهو أكبر من حاجة كمان وكسر، أرقام 10 كمان، تمام كده؟ يبقى ده أكبر. س زائد ص كل تربيع، ولا س تربيع زائد 2 س ص زائد ص تربيع يا جماعة؟ طبعا دي متساويتان. ليه؟ لما أجي أفك دي، مربع الأول مربع الأخير، واللي في النص 2 في الأول في التاني،
تمام كده يا شباب، التساوي ده نختار هنا ج برضه. معظم الانقاذات النهارده جايه تساوي. س على جذر تكعيب يا جماعه، يعني ايه يا جماعه جذر تكعيبي س؟ يعني ايه؟ انا بقول لك لو جذر مثلا ص معناها دي ص اس نص، ص اس نص يا جماعه. طيب هنا هتبقى س مقسومه على س اس كام؟ اس تلت، الجذر تكعيبي يبقى اس تلت. الاساس زي الاساس طبعا ده اس واحد يا جماعه، هتساوي س اس كام؟ اطرح الاسس، واحد ناقص تلت بتلتين، واحد ناقص تلت يا جماعه بتلتين، اخد ايه؟ 3 على 3 يعني احمد حل صح. قارن بين الجذر التكعيبي يا جماعه س اللي سألها السؤال ده حالا اهو، ده معناها س اس ايه؟ تلت، وتاني س اس تلت برضه متساويتان، اختار ج. سبحان الله اسئله النهارده معظمها ج. قارن بين ضلع المربع يا شباب وقطر الدايره. ضلع المربع اللي هو ده، طب قطر الدايره يا جماعه اللي هو ده برضه، ده قطر الدايره بيساوي بعض اللي هو نفسه، اختار ج برضه. هنا ج. طب محيط الشكل المنحنى اللي جايبها مستطيل ومحيط شبه منحرف، المحيط بيساوي ايه؟ الطول زائد العرض في 2، الطول اللي عندك اهو، الطول هو 9 زائد 7 واضرب في 2، 9 زائد 7 16 في 2 ب 32. طب محيط يا جماعة ده أعمل إيه؟ اجمع كله، أقول له 9 زائد 10 زائد 8 زائد 5. طيب 9 و10 19، 19 و8 27، 27 يا جماعة و5 برضه 2 وكام؟ 30 متساويتان، اختار مين؟ إذا كان س زائد ص بتساوي 2 وص زائد ع بتساوي 8 وس زائد ع بتساوي 6، أوجد ع زائد ص زائد س كل تربيع، التربيع ده هتنساه. تمام كده يا جماعة؟ طب أعمل إيه يا جماعة؟ أنا عايز ع س ص بس لوحدها. طب لو جمعت كله على بعض يحصل إيه؟ لو جمعت هتلاقي عندك س وس، 2 س أهو و2 ص و2 ع. تمام كده يا جماعة؟ يبقى الحل عندك عبارة عن كام؟ 2 بره، إن كل حاجة مجموعة مرتين، س زائد ص زائد ع، يلا يساوي 2 زائد 8 زائد 6، يعني هتساوي هذا 10 16. أما أقسم الطرفين على 2 يا جماعة، على 2 يبقى س زائد ص زائد ع بتساوي 8، بس هو عايز دي، لأ هو عايز تربيع، أربع دي كمان يا جماعة، تربيع بتساوي 4 وإيه؟ و60، أختار 64. 2 اسمتين على 2 يا جماعة بتساوي 14، أوجد قيمة عين. طب فضل 2 الطرف التاني بإشارة مخالفة، يبقى عندك أهو عين على 2 بتساوي 12. ضرب التبادل يا جماعة 2 في 12 ب 24، عين ب 24. أي الشركات الأكثر ربحًا؟ دايمًا يا جماعة الأكثر ربحًا اللي هي إيه؟ تكسب أكتر، ربح أكبر، والمصروفات أقل. شوف كده الفرق معايا مثلًا، الفرق هنا قد إيه؟ ده 1 2 3 4، الفرق 4، طب هنا فرق 2، الفرق هنا 3، الفرق هنا كام؟ 1 2 3 4 5 6 تقريبًا أو 6، خلاص ده أكبر حاجة. يبقى الشركة الرابعة دي يا جماعة أكثر ربحًا، رغم إن هي إيه؟ مكسبها أقل من حاجات كتير أكتر من الكل، ولكنها أكثر ربحًا. ليه؟ مصروفاتها أقل، الفرق بين المصروفات والربح كمية إيه؟ كبيرة جدًا. تمام كده؟ أختار الشركة الرابعة.